كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره مع الصحه؟ كلشي بخير. اليوم جيت غنقدم لكم شوربه بفواكه البحر. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير اللي عندنا غادي نحتاجو الكالامار، البوزروق بالقشور ديالو. انا هنايا بوزروق هو كيديروه حتى كيديروه في الشوربه عاد باش يتسلق ويتفتح، لانه هو كيحتاج غير مده قصيره. مي انا كنخاف يكون داخل فيه الرمل شويه ولا شي حاجه لداخل، كندير ليه واحد الغليه اللي هي بسيطه، غير كيسخن عليه الماء باش كيتنقى من هذوك الشوائب ديالو وكلشي، وكنخليه. وعندنا هنايا الكروفات، وعندنا الشعريه الصينيه، وعندنا هنايا شامبينيون. انا قلبت على الطري اولا هذاك الجاف ما لقيتوش، انا استعملت هنا غير المعلب، ومن الاحسن تستعملوا الطري. من الاحسن بغيتو تستغناو عليه تقدروا تستغناو عليه، يعني ماشي ضروري في الوصفه. عندنا بصيله، وعندنا الربيع، وعندنا الثومه، عندنا صوص ديال الصوجا، عندنا الزيت البلديه، عندنا الاعشاب والعطريه اللي غنستعملو فلفله حاره. هنا انا ما غنستعملهاش لان عندي وليدات صغار، انا حطيتها لكم غير باش تعرفوا اللي بغى الشوربه تكون حاره وداكشي. بالنسبه للكبار يديروا فيها هاد الحار هذا، راه كتجي مزيانه وكيجي المذاق ديالها مزيان. بالنسبه انا عندي وليدات صغار، وهذه راك شفتوها يابسه، وهذا يعني غادي تعطي واحد الحروره اللي قاصحه في الشوربه، فوليداتي ما غيقدروش عليها. غنكتفي غير بالبزار ومليحه وشويه اليازير وورقه الغار. نبداو على بركه الله. بسم الله. غنبداو بالبصله ديالنا، غادي نشلضوها تشلض رقيقه باش ما تجيش باينه في الشوربه. هنا غنديروها هي والثومه يتشلضوا في مره. هنا في الطنجره درت البصله والثومه اللي ديجا شلضناهم في الطحانه. دابا غنضيفوا شويه زيت البلديه، غنديروا هاد البصله والثومه يتشحروا مزيان، عاد غنضيفوا عليهم العطريه والمكونات الاخرين. هاهي البصله ديالنا كتشحر. شوفوا هاد الكميلات شحال صدقوا زوينين، شفتوهم كيما كيلصقوا ما والو. شوف لا ماتير ديالهم من الداخل زوينه. كنت خايداهم شحال هادي، كنت خايده هادي على شكل بحال الطنجره غارقه شويه، وهادي والمقله ديالهم كنت خايداهم زوينه. كان واحد المره جا واحد السيد وجاب سطافيت كبيره فيها هادشي ديال تركيا، لا مارك ديال تركيا هادو، كان جابهم ودار ليهم غير 100 درهم للبياسه. هزيتي الطنجره الكبيره الصغيره المقله الكاسرون هادي 100 درهم للبياسه. وانا هذا كنت بغيت ناخذ منه السيرفيس كامل، ساعتي ما لقيتش. كاينه هاد الكميله هادي كاينه اللي صغر منها، وهادي كاينه حتى هي اللي صغر منها، والمقله كاينه اللي صغر منها، وجوج كاسرونات. هادو هما اللي لقيت في هاد لا كولور هادي، وصيتو على زعما الغد ليه غادي يجيب شي الاخر اللي بقى. ساعتي من تما ما بقى رجع، ندمت. كون خديتها غير في كولور اخر كون خديت لونسومبل كامل. هاد لونسومبل هو اللي كان عنده ناقص فيه غير هاد لي زارتيكل هادو.
كان عنده الكري، كان عنده الحمار، لورونج، الخضر، الازرق، كانوا دي كولور اللي زوينين. وانا هادو عجبوني هاد الزواقه فيهم. شوف الاخرين كانوا عندهم لون واحد سامبل، انا هادو عجبني هاد الموتيف هذا. صدقت خايده غير هاد التروا بياس، خايده هادي وهادي والاخرى. و300 درهم الصراحه باطل، ماشي ديتهم بحال فابور وصافي. ها هي دابا البصله ديالنا تشحرات، دابا غنضيفوا عليها العطريه وغنضيفوا عليها بوزروق والكروفيت ديالنا وداكشي يتشحروا فيها بوحدها، وعاد نضيفوا عليها الماء مغلي. ديما البنات الشوربه ملي تبغيو تضيفوا الماء ما تضيفوهش بارد، ضيفوه مغلي. هنا كما كتشوفوا من بعد ما ضفت هنا راه ما دايره لا ما لا والو، راه غير الكروفات والكالامار وهذا طلقوا الماء ديالهم. من بعد ما درتهم هما كيتشحروا في هذه البصيله. خليت الكروفات والكالامار تتشحر واحد شويه، لان ديجا انا البوزروك ديجا عندي سالقه فما كيحتاجش طيب بزاف. دابا انا غادي نزيد الماء اللي غيكفي. دابا غادي ندير الشامبينيون، ها هو غنحرك مزيان باش هادشي يدخل في بعضياتو. وغادي نضيف العطريه ديالي والمنسمات. سمحوا لي راه ايد كتصور وايد هي اللي كنستعمل. دابا غادي نغلي، راني غليت الماء، غادي نضيف الماء اللي غادي يكفيني على حساب الافراد ديال العائله. ونحاولوا ما نديروش الماء كتير، لانني هنا ما غندير فيها لا كريمه لا والو. غادي ندير الماء يعني يلا يفوت عندي المقادير اللي عندي وصافي. ومن بعد غادي ناخذوا البلول ديال هاد الشوربه هادي، وهو اللي غادي نديروا به الشعريه الصينيه باش ما تجيناش باسله. ها هو الماء من بعد ما غليته، شفتوا الماء طايب. صافي ونخليوها طيب. دابا غنسدو عليها ونخلوها طيب على ما نوجدوا الشعريه الصينيه وشويه الربيع وشويه الحامض للتزيين. وهنا الشعريه هي من بعد ما درنا عليها البلول باش ترخفات فيه، غادي دابا نقطعوها ونديروها في الطنجره طيب مع العطريه الاخرى ومع القامه الاخرى. هنا غادي نضيف جهد معلقه صغيره ديال صوص الصوجا. واو مشى ليا بزاف. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديال الشوربه ديالنا، وكنتمنى تجربوها وبصحتكم وراحتكم. وهاد وقيتات البرد راه هذه هي الشوربه، بحال هاد الشوربات هادو اللي كينفعونا. وان شاء الله انا غادي نصايب لكم هذه الشوربه على الطريقه ديال الشينوا، وان شاء الله مره اخرى راه غنصاوب لكم الطريقه ديال الشوربه ديال البوزروق على الطريقه الايطاليه. ها تصحابونا ساهلين ولا شي حاجه. وكنتمنى تجربوا هذا الطبق وبصحتكم وراحتكم، ومع السلامه الى اطباق اخرى ان شاء الله.